امكانية ترجع النجم الساحلي والا فما عروض اخرى كي نحكيو على مستقبل محمد مثنين؟ هو الحقيقة العروض موجودة، ما نحبش نحكي في حاجة على خاطر انا في طبيعتي مش معناتها ما نحبش نخرجها معناتها في الميديا والكل، لا، على خاطر اذا حاجة مش officielle ما نحبش نحكي عليها. وقت نصح وقتها هي officielle، معناتها هي العروض موجودة من تونس ولا من خارج تونس؟ من زوز. فما كلام على الترجي التونسي. ما نحبش ندخل في حتى موضوع شكون واحد الحقيقه. فما تليفون يجيوني من برا، نخليو كل شيء معناتها بالسر، وكيف كيف معناتها لازم تكون كيف ما قلت لك الكره عايشين في عالم الاحترافية ولازم نحترفوا ونقدروا بعضنا شوي.